الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن والله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
المصور له الأسماء الحسنى. صدق الله العلي ज़ादकल्लाहु इज़्ज़न व शरफ़न बिल-क़ुरआनिल अज़ीम। माशाअल्लाह ये थे कारी मुदस्सर रशीद साहब जो कि नहायत ही पुरसोज़ अंदाज में कुरान मजीद की तिलावत फरमा रहे थे।